السلام عليكم، أهلا ومرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد من فيديوهات صحيح يعني لمواضيع الإنشاء مباشرة على قناة البيضاوي للمعرفة والعلم. دونك بالنسبة لنا هاد لا برودكسيون ديال اليوم صيفطتها لينا الزميلة ديالكم على الواتساب اللي بغيتو تشوفوا دوطخ برودكسيون اللي درنا لهم التسجيل والتصحيح المباشر، فما عليكم الا تهبطوا للوصف او لا ديسكريبسيون ديال هذا الفيديو، غتلقاو فيها الرابط ديال الموقع اللي غادي يديكم يعني البلاصه اللي مجموعين فيها كاع لي برودكسيون اكريت اللي كنتمنى انكم تستافدوا منهم وتستافدوا منهم بزاف. دونك فغادي نحاولوا دونك عفوا حبست الانترنت باش ما تبرزناش. دونك غادي نحاول نديرو تصحيح لهاد لا برودكسيون كريت ديال الصديقه ديالكم اللي صيفطات لينا عبر الواتساب. دونك لذلك غادي نحاولوا نشوفوا اول حاجه يعني الشكل. شكلا كتبان لا برودكسيون بون نقولوا بلوز او موان مزيانه. داكوغ. دونك في الشكل ديالها ابار ان لو ديفلوبمون خص لانتروداكسيون عندي. فاش نسالي لانتروداكسيون نسالي المقدمه نقز وندير العرض، فاش نسالي العرض نقز وندير الخاتمه. متفقين؟ دونك غادي نحاولوا ندخلوا مباشره للتصحيح يعني نقراو لا برودكسيون ونصحوها. دونك هاد لا برودكسيون كتهضر على لا بين دو مور. كتقول لي في l'introduction ديالها la peine de mort est une décision prise par le système judiciaire pour diminuer en battre de ما تنقول لكم سجلوا صاحبي لي برودكسيون مزيانه صاحبي سجلوا مزيان. كيفاش غادي ندير انا نصحح واحد لا برودكسيون اللي ما غاديش نعرف نقراها ما كتبان لياش ما واضحاش مزيان. دونك باتر سي خيس ولا ما عرفتش لو طو دو bon نقولوا pour diminuer le taux de criminalité pour obtenir une société pure et bon ما عرفتش شنو هذيك. alors cette décision est-elle efficace ou au contraire. Bon, ce jugement, mais chez décision, ce jugement. D'un côté, il y a des gens qui sont pour la peine de mort. Ils défendent leur opinion par une panoplie d'arguments. Disons que la condamnation à mort est la meilleure façon de maîtriser la criminalité et permettre de retrancher les criminels de la société. On pense aussi que la peine capitale est moins horrible que la perpétuité. Ça veut dire que la souffrance morale est plus dure et atroce que la souffrance physique. مزيان حنا لي زارغومون اللي عطات دي زارغومون بون دي زارغومون مزيانين. داكوغ. دونك لارغومون الاول هو انك تقول لنا la condamnation à mort est la meilleure façon de maîtriser la criminalité يعني احسن حاجه باش نميتريزيو la criminalité et permettre de retrancher les criminels de la société. دونك هادو الناس فعلا فهما كيقولوا هاد لي زارغومون هادو وحتى فيكتور هيغو كان قال ان الناس اللي مع لا بين دو مور هادو هما لي زارغومون ديالهم. on pense aussi que بلاص ما نقول on pense aussi حيديها وديري ان لien logique قولي de plus la peine capitale est moins horrible que la perpétuité. Ça veut dire que la souffrance morale est plus dure et atroce que la souffrance physique. وهكا غادي تكوني ربحتي النقاط ديال لي ليان لوجيك انك استعملتيهم. داكور. D'un autre côté, il y a des gens qui sont contre la peine de mort. Supposons que cet acte une violation des droits fondamentaux de l'être humain et qu'il refute la possibilité de réhabilitation, d'accord, et qui refute, d'accord. دونك هنا عندك واحد المساله ديال اللي خصك تبقاي تخدمي مزيان هما لي ليان لوجيك ما كتخدميهمش باش تعطي les arguments, d'accord. Donc d'autre part il y a des gens qui sont contre la peine de mort, d'accord. Point. Ils jugent ils défendent leur thèse par un bon nombre d'arguments. D'abord, مثلا, ou la premièrement,
Cet acte est une violation, est une violation des droits fondamentaux de l'être humain et qu'elle refute donc et qu'il refute la possibilité, d'accord, de la réhabilitation et de deuxième chance, d'accord? Point. Mandich, on suppose aussi dire un lien logique. Deuxièmement, Victor Hugo, comme a dit Victor Hugo, que la condamnation à mort ruine les familles بأسف الخر, et que c'est un châtiment cruel et inhumain. Donc Victor Hugo, هو اللي قال هادشي. Ils disent qu'il est contradictoire de punir un crime par un crime. نستعمل عاوتاني هنايا un deuxième lien logique. ماشي ils disent qu'il est contradictoire de punir. D'accord? ندير de plus ou là un autre les liens logiques باش كنعطي les arguments. انتي مولات هاد لا برودكسيون ايكريت كنصحك راه لي زارغيومون اللي استعملتي راه مزيانين بزاف ولكن ما استعملتيش لي ليان لوجيك. رجعي شوفي لي فيديو اللي درنا الاخرين يعني ديال الشباب ولا سورتو اللي درت انايا اللي مكتوبين بالوورد مكتوبين مزيان ماشي مكتوبين باليد وشوفي لي ليان لوجيك راه كنت كنسطر عليهم كنقول لكم هادو هما لي ليان لوجيك باش تعطيو لي زارغيومون ديالكم. D'accord. Bon, Naya, de plus, il est contradictoire, il est totalement contradictoire de punir un crime par un autre crime. Point. À mon avis, je vois que la condamnation à mort est un acte efficace qui nous permet de réaliser un certain taux de paix et en fin de compte, je ne peux pas être contre puisque c'est une loi divine. بون هنايا لي زارغيومون اللي عطيتي ديال لافي ديالك نتيا شويه ماشي حتى لهيه. دونك انا شخصيا بالنسبه ليا لهاد لا برودكسيون ديالك هاد لافي ديالك تقدري ديريه مع لافي ديال فيكتور هوغو متفقين. هنايا بلاصه ما تقولي هنايا تحيدي هاد الباراغراف هادي اللي فيها امون نافي غادي تقولي مثلا دوطخ بيرسون ولا دوطخ كوتي il y a des gens comme moi qui pensent ou qui sont contre la peine de mort. هذا الا كنتي contre la peine de mort وتعطي لي زيليمون ديال ولا لي زارغيومون ديال فيكتور هوغو غادي تكون لا برودكسيون ديالك غادي تكون مزيانه ومزيانه بزاف. دونك هنايا سي seul Allah qui n'est pas de je c'est parfait. دونك ما بايناش مزيان هاد السطر هذا اللي صيفطتي الاخر دونك ما باين لياش مزيان على العموم. دونك هنايا هضرنا على بون باردون هادي سي اون اوتر برودكسيون ياك اللي صيفطتي ليا. دونك فوالا هادي هي اللي كنا كنصحوه هي ديال لا بين دو مور. دونك بالنسبه ليا لهاد لا في هادي استعملت دي زارغيومون مزيانين اون انتروداكسيون مزيانه ما بهاش ان ديفلوبمون مزيان فيها دي زارغيومون مزيانين. الحاجه الوحيده اللي ما دارتش هما لي ليان لوجيك اللي هما مهمين بزاف باش تكون لا برودكسيون ديالك باش تاسوري واحد يعني بعض النقاط لا برودكسيون ديالك. سينون لا برودكسيون راها لي بيان بهاد لا برودكسيون هادي راهي بو افوار واحد 7 ونص تقريبا. مي كون زدت عليها كما قلنا يعني كون وظفت لافي ديالها مزيان ودرت لي ليان لوجيك راهي البو يافواغ تقدر توصل ليها حتى ل 9 كاع ولا 8 ونص. دونك مزيان وكنتمنى هاد لا فيديو هادي تبارطاجيوها مع الاصدقاء ديالكم باش يستافدوا حتى هما. دونك كما قلنا ما تنساوش في لا ديسكريبسيون ولا في الوصف ديال الفيديو غادي تلقاو لو لين ديال الموقع ولا لو سيت ويب اللي فيه لي برودكسيون اكريت اللي كنديروا لهم التسجيل كلهم مجموعين يعني في صفحه واحده واللي غتستافدوا منهم بزاف. دونك ما تنساوش حتى ان كل فيديو راه غادي تستافدوا منه شي حاجه او موين ما استفدتي والو غتستافد لي زارغيومون غتهزهم. يعني الا كانوا المنهجيات كيتعاودوا ولا دي فراس كيتعاودوا راه كاين لي زارغيومون راك كتستافد منهم بزاف وكتعرف بزاف ديال التعابير ولا الطرق باش انك ممكن تكتب اون برودكسيون اكريت. وكنتمنى لكم التوفيق في هذا اليوم المبارك ان شاء الله وبريباريو مزيان ما بقى والو ان شاء الله يكون الخير وتهلاو ليا فراسكم. ا بلوس.